عم بيحضرك 125 واحد هلا من كل العالم، من كندا، من استراليا، من السعوديه، صرت كثير مشهور. طب خلينا نبلش قصة مثل ما هي، على اساس انت دقيت لي تنجي نعمل شيء عني، رح اعمل شيء عنك. طيب يلا جو اهيد. خبرني نحن شو عم نعمل اليوم وكيف رح نقضي النهار سوا، يعني بشرفنا اول شيء اتعرف عليك. بتعقد صرنا عاملين شي 20 تليفون مع بعضنا، هيدا من اذكى واهضم والذ واوعى وبروفيشنال ناس بتشتغل بالاعلام بكل فخر وبوجه. نبلش بقوة. اوكي طيب نحن اجمالا اليوم اذا الله راد كنا بلشنا مثل ما قال، صار في كثير تليفونات، اهتمينا بفك او انا بالاحرى يعني اهتميت بزاويه واجيت لعنده لقيت، بتعرف اللي عنده صحن بعدين بيجي بيلاقي انه في صينيه كثير كبيره، انا كان عندي صحن وشايف حالي فيه، اجيت لعنده لقيت في صينيه كثير كبيره مليانه اوبشنز مليانه تفاصيل. وزير سياحه لبنان الافتراضي، وزير سياحه لبنان على اليوتيوب، وزير سياحه لبنان، وزير سياحه الظل اللبناني، عم يعمل اشياء دول بتعملها، خلينا نكون واضحين، جمعيات بتجتمع مع بعضها. اليوم حنقضي الحكي الكثير اللي حكيته انا، اليوم حنقضي نهار طويل، لازم ما احس بالوقت فيه، لانه اذا هيك مبلشين يعني بتعرف الوعي العالم ببلشوا البرودكشن وانجور وفنجان القهوه وهيك. ده قال لي بدنا نعمل فيديو عنك، يعني. عن فيديو العربي بالتي في العربي. انا العربي فعليا التلفزيون العربي، في عندنا منصه على الانترنت اسمها انا العربي. يلا بيهايند ذا سينز معي، الفيديو الاخير معهم ترجعوا بتحضروه بعدين على الشانل عندهم. كيف رح نقضي النهار؟ وين رح اخده؟ اي ساعه رح يتعب؟ امتى رح يدق لسانه بالارض؟ امتى رح يحمر عيونه؟ وقديش رح يضاين ياكل معي؟ ما رح لكم اكثر من هيك. ساعه 7:30 8 ربع بحماد بمنظر بياخذ العقل للنهار 8 بالليل. اذا الله رد انا مش هون، هي اخر جمله انا مش مسؤول عنها. اوه هيدي كثير مهمه، عزيز. انطوني انت مين؟ شوفي انا شخص عادي لبناني ووفي بيآمن وبحب وطنه. وكل شيء بنرجع بنصير وبنحط ايدينا ببعضنا بايمان، بس كلمه واحده، بتآمن بارضك بتصير تحبها من قلبك. لما بتقول منقوشه بعرف عم بصور كريم، بس لما بتقول منقوشه ساعات بتقول منقوشه هي المنقوشه اللي اوف منقوشه، قوارمه مع لبنه من عند ام بشير. ساعات بتقول بيوند منقوشه يعني جورميه يعني هاي اند، يعني بتبلش تنطنط بارضك، منقوشه كريكور رح تعميك اياها اليوم. ساعات بتقول simplicity and smoothness and هيك and comfort food ام جورج. بس هلا عبالي صحن بليله. بعد ما بلشنا بحماة وفرجيناهم منظر كتير حلو بمنطقة، يعني بشوي إذا بدكم تنفرجوا العالم السياحة بلبنان وقديش عنا بحر حلو وأجواء حلوة وبعد كتير بكير. سقنا ما أخذت ساعة على الطريق البحرية وصلنا عند أبو شادي. لازم يتعرف عن أبو شادي، وأنا صار لي يومين عبالي صحن بليلة. دغري بنفوت على أبو شادي الترويقة غير شكل. شو؟ سوري بس مع زيدك تقعد أنت وياه؟ رح تاكل صحن بليلة مش أكله بحياتك، أنت ريدي؟ حشوف أنا ريدي. سبقيني لاحق. بتقصه هيك. سبقيني لاحق. ايوه. لك معلم انت بالاكل، لك بتشهيني. قرشة اللي زيتات التوب مليون. بايدي لانها هي كبيره ورقيقه. برجع بعرفكم اذا ما بتعرفوها لام جورج، ام جورج بطبيه
دقيت لها الخبريه مثل ما هي دقيت لها امبارح الساعه 9:30 بالليل. دقيت وقلت اكيد هي بالبيت رح ترد علي، ردت علي وقلت لها انا بكره على الساعه 10 بكون عندك. صرخت صرخه، انا قلت له بك شيء في شيء؟ قلت لك كيف بدك تيجي لعنده مش قايل لي قبل بوقت؟ انا كيف بدي احضر؟ انا كيف بدي اشتغل؟ قلت لها جاي اكل بس عندك وحده لقمه زعتر، ما بدي شيء منك بس لقمه زعتر، انه وحياتك جاي بوسك قل لك مرحبا لانه عم نصور مع تلفزيون عربي، فبس جاي قل لك مرحبا. قالت لي ابدا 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 هلا بشوف. فوصلت لعندها قلت لها بس انه شو عامله اي ساعه وعيتي؟ قالت لي اي ساعه وعيت؟ مش نايمه كل الليل. كثير طيبه. لا بفكر انه لانه سخنت يمكن ما تصير طيبه، بتصير اطيب. المندولات كثير هيك بيدوبوا ذوبان. حلو كثير. اللي بنتي بلندن كل يوم بتشوفني بتقول لي روح اطلع لعند الفور، اطلع لعند الفور، كل اكل طيب وشوف وتفرج ونشوفه مع انطوني نحن شو عم بيعمل اكل شو كذا. قال امريكا، استراليا، كندا، ايطاليا، المانيا، انجلترا، الفلبين، من سريلانكا، من الدول العربية. ما في دولة بالعالم ما يجي عندنا نيجيريا، ما في دولة أبدا، ما في دولة إلا ما يجي عندنا ناس قطر، بيجوا عندنا ناس، ما في دولة أبدا. ابو ظبي، مين ما بدك؟ مين بدي شافنا على التلفزيون نحن وأنطوني. جاهز مولانا؟ يلا. لبنان هو بلد اخضر، لبنان هو بلد الزراعه، لبنان جدودنا زرعوه، واليوم اذا بتطلع تحت الشجر 90% من جبال لبنان مجلله، وبدها اشياء القدر انه هلا نرجع على الزراعه ونرجع على الارض ونرجع على الاصول ونرجع على ارضنا، نرجع على ارضنا اللي حقها بلاوي. فاليوم الكل عم بيرجع يزرع لو عنده 100 متر مربع حول البيت، وعم نجرب قد ما بقدر ضوي عليهم، قول عنهم هن شو عم بيعملوا، المونه، شو تزرع، شجره او بندوره، زعتر يلي هو، لانه لبنان بهالمناخ وبهالجبال بيلبق له طعمة البندوره بلبنان، طعمة البندوره، طعمة الخيار بلبنان، الناس نحن ناخذها انه اكلت فواكه طعمة ارض، طعمة فواكه شطت ريلتي يعني.